شايفين المشهد هذا الواقع لما يقرر يضحك علينا شوية. شاب يشوف عرس في مسلسل ويبكي كأنه طليق العروسة من الموسم الأول في حياته. مسارق دخل البيت، شاف المشهد، نسي السرقة ويجلس يبكي جنبه. يا أخي تحس أن الحزن صار فيه تضامن إنساني. بس بصراحة مشهدهم يوجع أكثر مما يضحك، لأنهم الاثنين ضحايا نفس الحلم المزيف. حتى هذا السارق يمكن هو كمان نفسه يتزوج، بس بدل ما يشتري دبلة اشترى مخرطة أقفال ومفكات. أحيانا المشهد اللي يضحكنا هو نفسه الذي يفضحنا. الزواج في أفلامنا هو نهاية سعيدة، بس في الواقع هو بداية النهاية. والناس بتقول لك تتزوج لأنك هتحصل على الاستقرار. صدق، تعالوا نتخيل. التخيل مجانا. يا عروس باح الفل، باح السرور، باح الهنا. الله، أنا اتزوجت بآدمي ولا اتزوجت بغنمة مخزنة للولاد؟ يا مالكم كده انتوا معضلين. أقسم بالله نكدي على جوزك. طلقني. شيبت من مجرد التخيل. شوف، أنا مش أقول لكش الزواج شيء غلط، بالعكس، بس في المرحلة الغلط وفي التوقيت الغلط عاد اقتلك. تخيل معي شاب عاد بيحاول يفهم نفسه، يعني ما زال يحاول ايش الشيء الذي بيحبه وايش الشيء الذي بيكرهه. بعدين يدخل فجأة على مسؤوليات بيت كامل، زواجه، إيجار، أقساط، ضغوطات وحاجة خيرات. يعني بالله عليكم متى حيفكر بحلمه وهو مش قادر يشتري لنفسه كارت نت؟ يا برو تعال نفكر مع بعض تفكير شباب واعي. شوف، هذه الزواجة وهذا حلمك، ايش حتختار؟ لا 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 لا، خليني أفهمك علشان تختار صح. ركز معي، أنت الآن شاب في بداية عمرك، وأنا عارف إن نفسك في زواجي، يعني هكذا حركات رومانسية خايف تنساها ومواضيع شباب كلنا دايرين بيت. يعني معك حلم، معك طموح، وإذا ما فيش معك لا تهم. بطرح لك الرابط هنا ولا هنا، لا تتفرج على الحلقة وشوف كيف تجد حلمك. المهم، قلنا أنت شاب معك حلم وطموح، صح؟ صح. الآن أنت بتحلم بمشروع، تحلم تكمل دراستك في الخارج، تحلم تسافر، معك حاجة خيرات، وفجأة يدخل في راسك موضوع الزواج وتتزوج، وفجأة كل طموحاتك تتحول لفواتير ماء، فواتير كهرباء، فواتير مصاريف البيت، أطفال، حفاضات، جيران، ولو مش عارف ايش دخل الجيران. المهم بتتجمع عليك كل هذه الحاجات، لأنك بتصبح مسؤول عن أسرة، مسؤول عن رواح. ولا تقول ليش أبي بيصرف، لا، أنت رجال ضروري تتحمل المسؤولية وتتحمل مسؤولية زواجك، وحتوفر كل الاحتياجات غصبا عنك على فكرة. يعني فحتكون طول اليوم بتشتغل وتكرف، ولا عشي توصل تجلس مع أسرتك وترقد، واليوم الثاني نفس المجبر. فقل لي متى هتفضل تجلس مع حلمك ومع نفسك؟ مش ناوي أن تعيش أحلى عيشة وتريح أسرتك وتدي لهم كل الذي بتمنوه؟ منين وانت شاقي بيومك؟ منين؟ فكر معي، في ناس لما يتزوجوا بدري يحطوا الحلم على الرف، وعيجي يوم يقول لي يا أخي أين أنا وين من العالم؟ هنا الصدمة، الحلم مات بدون جنازة يا غالي. ولا ذيك يجي واحد يقول لك يا رجال الزواج أمان. أمان من أيش؟ أمان من الحرية، أمان من الحلم. يا صاحبي، أمانك الحقيقي هو لما تحافظ على حلمك وعلى نفسك. بس تعال شوف يا برو، في ناس درسوا وناس حققوا أحلامهم وناس فتحوا مشاريعهم لأنهم تأخروا في الزواج. هنا الفرق يا برو. أنا عارف إن فيك شعور من الخوف من الوحدة والخوف من كلام الناس، بس صدقني الدخول في الزواج بدون وعي كأنك بتدي المفتاح للزمن يسرق أحلامك وانت جالس تتفرج. صح، ممكن تقول لا ديناميكي لا تهولش، بس صدقني الموضوع خطير أكثر من الذي بتتخيله. بس اسمع مني، في مرة من المرات واحد من أصحاب الحكماء قال لي اقتباس من اقتباساتها الجميلة، قال لي يا أخي مش معقول حلمك الكبير الذي بنيته في سنين تضحي به عشان. لما فكرت اكتشفت أن كلامه في حكمة أكثر من أي محاضرة حضرتها أنا وأنت. فعلا كلامه منطقي، الحلم أولى. أنت إذا تزوجت حتضطر تضحي بحاجات خيرات، حتضطر تقول آسف ومشك آسف، فمستعد تضحي بحلمك عشان. والله لو تفعلها تنزل من نظري. أنت رجال، امسك نفسك، اصبر يا رجل. بس خليني أقول لك على حكمة الذي ما حد يقولها لك. الزواج بدون حلم مش ستر،
قبر ناعم، تحس نفسك في سكن جامعي، آكل شارب راقد مشتغل وبس. يعني يا برو خذها قاعدة ديناميكية بسيطة. قبل ما تقول ايش تتزوج اسأل نفسك، هل أنا متصالح مع نفسي؟ هل خلصت الذي علي؟ لأن الزواج مش هو جايزة في نهاية لعبة، الزواج مرحلة، بس لو تدخلها بدري اللعبة عتنتهي وانت عادك في أول ليفل. شوف حكم احفظ هذا المقولة الديناميكية وخلي في عقلك. طيب تعال نفكر شوية، هل في ناس فعلا اختاروا الحلم وتركوا الزواج؟ أكيد، والنتيجة غيروا العالم. خذ عندك مثلا نيوتن، الرجال عاش حياته كلها عزب، ما تزوجش ولا اهتم بحب ولا رومانسية. الناس كانوا يشوفوه مجنون، وهو فعلا مجنون، بس جنانها هكذا تحس بعد. يعني بدل ما يلاحق لك البنت لاحق لك الجاذبية نفسها. ولما نقعت التفاحة كان يفكر ليش نقعت، مش كيف يغلفها ويجيبها هدية لحبيبته زي أغلبنا. وفي المقابل شوف اينشتاين تزوج وبعد فترة قرح رجله، هرب من الزواج، مش لأنه يكره زوجته لا، بس لأنه حس إن الحلم ما يتحملش قيود العلاقات اليومية. يعني الرجال كان يحب المعادلات أكثر من المواعيد، وتخيل مع إنه كان ينسى عيد زواجه بس يتذكر سرعة الضوء. يعني هو مش قاسي، بس كان يعرف إن الحلم يشتيل التركيز من نوع ثاني. وفي ناس خيرات غيرهم، فلاسفة مخترعين مفكرين، كلهم فاهمين إن الزواج مش خطأ، بس التوقيت هو الذي بيحكم إذا بيكملك ولا بيكسرك. معانا حتى أديسون لما سألوا ليش تأخرت في الزواج رد عليهم وقال كنت مشغول أجيب النور للعالم قبل ما يجيب أحد ينور لي البيت. تحس أديسون هذا عنده فلسفة يعني جميلة جدا، قال لك يجيب النور قبل وحتى عندنا شوف شيخ الإسلام ابن تيمية وابن الجوزي والإمام النووي، ناس عاشوا للعلم والفكر، حرفيا حياتهم كانت مشروع. بعضهم ما تزوجش مش لأنه ضد الزواج، لأنهم عرفوا أن الطريق الذي هم ماشيين فيه يحتاج كل لحظة من وقتهم وكل هدوء في بالهم. فالموضوع مش إنك ترفض الزواج، بس إنك تفهم وقتك وموقعك. هل أنت في مرحلة بناء نفسك ولا مستعد تتحمل روح ثاني معك؟ يعني شوف هذه الحكمة الديناميكية الثانية، يقول لك ديناميكي الزواج مثل الوقود، إذا استخدمت الصح تضيء حلمك، بس إذا استعجلت فيه يحرقك قبل ما توصل. فاللي كنت الشيء أوصل لك يا صديقي العزيز ويا أختي الفاضلة، إنه الزواج في بداية العمر مش أحسن حاجة. الزواج في بداية العمر لمن؟ خلونا أقول لكم من؟ الذي ما مش مع حلم تزوج وانت صغير طبيعي، بس الذي مع حلم وطموح في هذا البيئة وفي هذا الأوضاع لا، خط أحمر. لأنك لو تزوجت فعلا هتتحمل مسؤولية، هتتحمل أطفال، هتتحمل مصاريف، هتتحمل كل شيء، وإذا ما تحملتهاش أنت مش رجال، مش قد مسؤولية. فليش تتزوج حتى من البداية؟ بس إذا أنت تحملتها ضرب من ضروب المستحيل أنك توزن بين الثنتين، بين حلمك وشغلك وعائلتك وأسرتك، صعب. فهذه كنت أوصل لك. أتمنى هذا الفيديو نال إعجابكم، ولو هكذا بسيط خفيف لطيف، بس حكمتي القديمة تقول فيديو على الماشي أحسن من ولا شيء. هذه الزواجة وهذا حلمك، إيش حتختار؟ أو صح استضيء اللايك والشير والسبسكرايب واشتراك خاطرك.